سووا الصف، عايزين اما يجوا الى اولى منظمين. ايوه صح كده يا ابني، حازي على زميلك يا ابني. يلا دول جم. يا نهار اصفر، مش مهم، شدوا حيلكم يا جماعه. ابوس ايدك، وقف كل اللي بيحصل ده، هتبقى مجزره. مجزره ايه بس يا عادل؟ بطل افوره بقى، ده انا بعلمهم ازاي يشجعوا كره القدم كده بالطريقه دي. يا عادل، ده كان حلم حياتي اعمل ده في عصرنا، بس ما عرفتش، وهو حلمي بيتحقق قدام عيني اهو. وسع بقى، وسع بقى عشان اشوف حلمي. يلا نزلني يا ضياء، نزلني نزلني. ايوه خدني وراك كده بقى، بس يا ضياء بس، ده كبير الحرس،